مرحبا، يعطيكم العافية وسلام للجميع. هذه قناتي على اليوتيوب، بحاول احط فيها جميع المعلومات اللي بتحتاجوها عن كندا، المعيشة في كندا، اشياء مهمة للحياة في كندا، وبرضه السفر تبعي وامور عن الصحة. كثير شغلات موجودة في القناة، في كثير عندي playlist، تقدروا تدخلوا على ال playlist وتعرفوا عنها. بعمل unboxing لشغلات انا وابني، بعمل امور هيك حلوة. فارجو منكم تعملوا subscribe للقناة، تعملوا share للحلقات اللي بتحبوها، واعملوا لي thumbs up. واذا عندكم اي شيء بتحبوا تحكوا لي اياه اكتبوا لي اياه في ال comments، وان شاء الله حقدر اجاوبكم اياه. يعطيكم العافية وسلام للجميع.